أول ما تواصل معي فريق تيدكس وخبرني إنه الخطاب رح يعكس خطوات جريئة بحياتي المهنية والشخصية. أنا لمجرد إني قاضية ل 31 سنة مضت وما زلت، هذا بحد ذاته خطوات جريئة لأي امرأة بمجتمعنا. طفولتي عشتها ضمن أسرة علمتني المحبة، علمتني ساعد الضعيف. نحن كنا 7 أخوة وأخوات، ولكن كان بيتنا فيه أكتر من هيك بكتير. كان بيتنا أمان لكل محتاج، لكل حدا فقد السند. قدرت شوف من خلال دعم أهلي لإلهم قديش تغير مسار حياتهم وصاروا أقوياء وقدروا يكفوا مشوارهم بالحياة. هالشي خلاني شوف وجع الناس بعدسة مسؤولية. قررت ادخل فرع يساعدني دافع وكون صوت لكل موجوع ما قادر يعبر عن وجعه. دخلت فرع الحقوق، تخرجت، بدأت مهنة المحاماة. أول قضية استلمتها بالمحاماة هي قضية سيدة أجبرت على ترك أطفالها، أجبرت على أنه تغادر منزلها. آلمني تشتت أطفالها وهن بأمس الحاجة لرعايتها ولحضانتها. قررت دافع عنها. ما كان شيء سهل أني وصل لها حقوقها، لأنه كنت اضطر أحياناً لأحصل على وثيقة واحدة لسافر لمحافظات بعيدة بعمري ما رايحت لها وأنا لسه متخرجة جديد. حصلت على الوثيقة، قدرت رجع لها حقوقها. نسيت تعبي وقت رجعتها لبيتها وحضنت أطفالها. ما وقفت هون، ضليت معها لتمكنت بمهنة تقدر تعيل من خلالها أسرتها. فرحتي ما كملت، رجع الألم مرة تانية وقت إجاني وحيدة ليخبرني إنه مضطر يترك التعليم ليساعدها بإعالة أسرتها. شفت ألمه وهو وطالع، ما كان قدامنا بهداك الوقت غير هالخيار. طلع وصرخت صرخة وجع الله بيعرف قديش تألمت. تذكرت إنه هالطفل هاد هو وصغير عمره 3 سنين كنت محتفظت له بدفتر لرسومه. أختي مدرسة فنون اكتشفت إنه هالطفل عنده موهبة بتميزه عن غير أطفال. شجعناه عليها، طورها. اكتشفوا موهبته أساتذة مبدعين طوروا له الفن. انعكس هالشي على مهنته، صار مبدع، صار متميز، صار شخص قوي يطلبوا منه يعلمهم المهنة. فتح مركز لتعليم المهنة، خرج منا أشخاص أقوياء بيفتخروا إنه طلعوا من مدرسته. فاقد التعليم فتح مركز تعليم. وقت صارت الحرب وتعرض حينا للخطر، ركض تحت الضرب لياخذني للأمان، ليفتح بيته مو بس إلي، لكل حدا بيخصني. فتح بيته ل 35 شخص بالوقت اللي ما كان فيها مي، ما كان في أكل، كان يشتري ويوزع علينا واحد واحد وهو فرحان إنه عم يقدر يطمن إنه نحن بأمان. اللي كنت سنده صار سندي، صار سند لكثيرين. وقفت هون وفكرت قديش فرق بين إني قوم بواجبي كمهنة واجب وقوم بمهنتي كرسالة إلى أثر مضاعف. قررت أعكس هالشي على عملي.
وقت عينت بمحكمة الأحداث قررت أنه يكونوا كل الأحداث أولادي، وأعكس هالتجربة عليهم إيماناً مني بأنه كل طفل بيخلق صفحة بيضاء، والطفل المتفوق وراء 1000 جهة ترعاه، بس الطفل اللي فقد الرعاية وجنح يمكن ما لقى حدا يسنده ليركز له مساره، يمكن كان بحاجة هيك لسندة صغيرة ما شافها، ويمكن في بعض الأشخاص كانوا يغرقوه أكثر. حلمي ما تحقق بسبب الحرب، اتدمر مركز معهد الإصلاح الأحداث وما قدرت كمل رسالتي معهم، بس هالشي ما منعني ارجع دور على بدائل لأماكن ترعاهم وأقدر أقدم رسالتي تجاههم. غياب معهد الأحداث عن الخدمة ما خلاني وقف عن أداء رسالتي، صرت شوف وين فيني أدي رسالتي بكل نقطة ضعف مرت فيها بلدنا. مدينتي حلب تعرضت لحصار، تعرضت لأوبئة، لكوارث، لزلازل. بغياب الخدمة صارت الأحياء مهملة متروكة. قدرت أحول مكب قمامة للوحة فنية رائعة بمساعدة فنان وبعض الجوار. ما قدرت أشوف بلادي مهملة، مكب قمامة للوحة فنية رائعة. قدرت تابع أوضاع السجناء من النواحي الإنسانية وقت كلفت بهالمهمة. كنت أطلع من دوامي اتوجه لمكان تواجدهم بعد الحصار كان وضعهم كارثي بسبب انقطاع الإمدادات عنهم. كنت أرجع بالليل ما يهمني مقابل إني عم أدي رسالتي تجاههم. تحت الضرب، تحت الخطر، ما كنت شوف أنا عم أدي رسالتي تجاههم. وقت الكورونا إحدى السيدات المعيلة لأسرتها توقف عملها بسبب الحجر. سمعت بنتها عم تقلها ماما كيف بدنا نعيش؟ تألمت. عم بحكي قدام أولاد أخواتي قالوا لي في جهات ممكن تساعدها. عرفتها على إحدى الجهات المانحة للقروض، أعطتها آلات، قدرت ترجع تشتغل وتعيل أسرتها. الكورونا قصة نجاح سيدة، قلبتها لقصة نجاح. وقت كارثة الزلزال هون كان عملي اللي كنت أقوم فيه كرسالة وبشكل عفوي تحول لشكل منظم وممنهج وقت دخلت مع الهيئة السورية لشؤون الأسرة والسكان. صرنا ندعم الأشخاص اللي تضرروا من الزلزال بطريقة منظمة. صارت رسالتي لكل أبناء المجتمع، لكل أفراد المجتمع، أطفال فاقدين رعاية، نساء معنفات، نصوص تمييزية، تمكين شبان، كبار السن اللي تعرضوا للتهميش بسبب مغادرة أولادهم وصعوبة مواجهتهم لظروف الحياة الصعبة. اللي بدي أقوله فرق كتير بين إني أدي عملي كواجب وبين إني أديه كرسالة إلى أثر مضاعف بينعكس علي وعلى المجتمع. كل إنسان فينا مهم، ما حدا يستهين بدوره مهما كان صغير. كلنا معرضين للتجارب. نرجع نقوم، نرجع نوقف، ندور على البصمة اللي فينا. كل واحد فينا له بصمة مميزة عن الآخر مهما كان ضعيف. يدور على بصمته، يدور على قضيته الأولى، يمشي فيها ويوصل لهون. شكراً.